موعود وإن وللآخرة الجنة وإن إجابة عيسى بن مريم سلام يا الله بينك النبي يا الله بني إسرائيل اللهم إمران يا حياء زكرويا وإن إبراهيم يعقوب عيسى بن مريم سلام يا اللهم شل سلام اللهم إسرائيل كان له إسرائيل إجابة الأرض وإن عيسى بن مريم اللهم كتاب يا اللهم حتى اللهم رجعنا لجمات وإنا رحمن اللهم يا الله وعيد ولجامات وليس بن مريم سلام الله عالم الله الجبير ملاحات وإن مريم وإن سلام وإن عيسى بن مريم اللهم جبير وإن ملائكة مريم سلام الله كمات سجود الجنة في سبيل الله اللهم عيسى بن مريم كان له السلام والكتاب النبي بني إسرائيل ولاد ولبني إسرائيل الجنة والنور الرحمن وعيد سلام قدوس وعيد وإن كتاب يا الله بالحق اللهم أرضا وللسماوات اللهم ولأرض السماوات اللهم وعيد اللهم جبار اللهم سلام اللهم تجاب اللهم عيسى بن مريم سلام وإن والكتاب والصبور وإن داود بن سليمان وإن زبور وإن داود ولسليمان اللهم تورث وإن موسى جيل عيسى بن مريم سلام الله بني إسرائيل عليهن بني إسرائيل سلام الله بني إسرائيل ولاد بني إسرائيل فيد وإن إجابات ملاحات جبير اللهم أرضا والسماوات وإن ملك يوم جهنم الجنة اللهم عيسى بن مريم عليهن كتاب اللهم سلام والإجاب الله بني إسرائيل علي يا إمرأة يوسف يعقوب إسماعيل إسحاق إبراهيم النبي الله رجنة النبي السلام عيسى بن مريم بني إسرائيل كلا ربي سلام الله عيسى بن مريم آمين هذا كنسركات وإن جبير الميكال إسرائيل إبراهيم عليهن بينة ولا يا اللهم قرآن فذا السلام والكافرون اللهم السلام من نبي إبراهيم ولا إن إسماعيل اللهم إسحاق يعقوب يوسف موسى عيسى والنبي والسلام إبراهيم علي بينة والكافرون والكم السجود والأرض الدنيا فيها ذلك كذا إجابة الموت وإن مثل ما من جهنم الجنة النبي إبراهيم اللهم صدقت وإن إسماعيل اللهم جبير في
ولد والأرض ولا مثل الجنة في السبيل البينات ولا سلام يا الله النبي وإن قرآن ولا سلام ولا الجنة سلام والنبي الرحيم الحمد لله رب العالمين ولد آدم الجنة في رسولا رب والإن اللهم بالله والكافرون إبليس ولزادنا والإنا الجنة سلام والإن ملك يومات والإجاب اللهم ولد ولا إن السماوات والأرض ولإن بالله والجهنم والكافرون اللهم كمات سجود ولإن إبليس وعزى والملائكة الجنة آدم النبي السلام اللهم قدوس يا الله وعيد يا الله بينات السلام الكافرون والكابر وعزى والجهنم تماسى بين سبحان الله سبحان الله إجاب نبي سلام ولد أرضا والدنيا وإن آدم هذا بين الجنة النبي سلام ولد النبي بينات الجنة في الرسول اللهم الجنة في رسول السام وذاك لي الله ربي ولا إن ربي الله السلام اللهم ويد قدوس اللهم جبار اللهم كبار اللهم السلام اللهم ويد اللهم الظلام بين آدم وسلم الجنة سلا إن الدنيا وإن أردا فإن بن آدم مجين ملاك ويد الله كم السجود ويد سلام الجنة النبي وإن آدم ظلمي الجن والكافرون إبليس وزها إن جهنم اللهم النبي والجنة آدم كم السجود عن براجي محمد اللهم جلاتنا الصلاة يا اللهم السلام الله القرآن صلاة يا الله الفجر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد ذكر ما تلسكرات جنة الكبير الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا اللهم سلامة الذكر اللهم مجلة النور سلام يا الله ميكال إسرائيل إسرافيل الجبير نبي الله محمد الحمد لله رب العالمين
اللهم صل على سيد محمد وعلى المحمد آل محمد في كل محمد مرات السلام إن إجابة اللهم كوثرات السلام النبي القرآن النور لله القرآن بالحق يا اللهم كن فيكون إن مبارك الجوم إجابة السلام يا الله الفاجر الحمد لله رب العالمين بسم الله يا ربنا والناتا اللهم صل على سيدنا إبراهيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله محمد اللهم صل على إبراهيم اللهم صل على سيدنا محمد آل محمد نور المحمد نبي محمد سلام محمد القرآن يا الله تنهجاب صل على النبي صل على النور صل على السلام أحمد محمد أميد مجيد محمد الرسول محمد الطيب محمد السلام محمد النور محمد والله محمد سعادة محمد سعادة محمد خهادة محمد حيد محمد أميد محمد مجيد محمد أحمد محمد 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 يا رسول محمد يا نبي محمد يا سلام محمد يا نور سلام النبي يا رسول الله سلام النبي نور لله الكوثر محمد ديكن محمد قرآن محمد إجابا محمد اللهم محمد اللهم محمد اللهم محمد نور محمد صلاة محمد قرآن محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وصل على محمد أبو الله الحمد لله رب العالمين آمين.